خلافا لخرجاته الإعلامية السابقة، تفاؤل شديد أبداه الناخب الوطني وحيد حليلوزيج حول مشاركة الخضر في مونديال البرازيل في حوار مع صحيفة فرانس فوتبول الفرنسية. البوسني أكد طموحه في تسجيل اسمه بأحرف من ذهب في سجل الكرة الجزائرية من خلال قيادة رفقاء سليماني للتحول إلى أفضل منتخب في تاريخ كرة القدم الجزائرية، مضيفا أنه لا يخشى شيئا في البرازيل. حليلوزيج امتدح الجماهير الجزائرية وقال إنها تملك عقلية المنتخبات الكبيرة في العالم، مؤكدا على أنه يعيش وقتا رائعا مع الجزائريين رغم تأسفه مرة أخرى على الانتقادات اللاذعة التي يتعرض إليها من وسائل الإعلام والتي جعلته يفقد أعصابه. وبلغة الواثق أكد المدرب السابق لكوت ديفوار أنه لم يخطئ في تحديد القائمة النهائية للاعبين بعد أن فهم جيدا عقليتهم، وهو الذي ينتظر منهم الكثير بالبرازيل. وبالمقابل أكد حليلوزيج أنه أرجأ الحديث عن مستقبله مع الخضر إلى ما بعد المونديال. يواصل الناخب الوطني وحيد حليلوزيج تحضير أشباله للمباراة الأولى التي ستجمعهم مع المنتخب البلجيكي يوم 17 من جوان المقبل، وسيضبط نهائيا القائمة الأساسية التي سيواجه بها الشياطين الحمر يوم السبت في الحصة التدريبية الأخيرة قبل التنقل إلى مدينة بيلو هوريزونتي، والتي قرر غلقها في وجه وسائل الإعلام سواء الجزائرية أو الأجنبية، وذلك حتى لا يحصل جواسيس المدرب ويلموتس على خطته. كما سيجري الخضر 4 حصص تدريبية أخرى في المركز الرياضي لسوروكابا انطلاقا من 4 ونسب التوقيت المحلي. سيكون الربع ساعة الأول منها مفتوحا أمام وسائل الإعلام، وسيعقد المدرب الوطني ندوة صحفية قبل التنقل إلى بيلو هوريزونتي، وفور وصول الوفد إلى المدينة سيجري اللاعبون حصة تدريبية استرخائية. كما سيتدربون ليلة المباراة في ملعب مينيراو الذي سيحتضن لقاء بلجيكا انطلاقا من الساعة 1 زمن أي 5 بالتوقيت الجزائري، وذلك للتعود على أرضية الميدان. لم يكن لاعبو التشكيلة الوطنية لحظة وصولهم عشية الاثنين إلى ملعب سوروكابا لإجراء ثاني حصصهم التدريبية ينتظرون ذلك الترحاب الكبير الذي خصهم به المناصرون البرازيليون الذين توافدوا بقوة إلى المدرجات حاملين معهم الرايات الوطنية هاتفين باسم الجزائر في أجواء حافلة ومميزة للغاية. وهو ما لقي استحسان صخر الدفاع المنتخب الوطني مجيد بوقرة وزملائه الذين بادلوا الأنصار البرازيليين تحية قبل أن ينطلقوا في عملهم الجاد تحت إشراف الناخب الوطني وحيد حليلوزيج. الحصة التدريبية التي أضفى عليها سكان مدينة سوروكابا أجواء خاصة حتى خيل للاعبين أنهم في الجزائر جرت في أجواء رائعة بين العناصر الوطنية التي تحضر بجد لقهر المنتخب البلجيكي يوم 17 من جوان المقبل. هذا وركز المدرب البوسني على الجانب الفني ببرمجة تمارين خفيفة للاحتفاظ بالكرة، وهي التمارين التي وصل فيها نجم المنتخب الوطني عبد المؤمن جابو التألق والكشف عن فنياته العالية بعدما تلاعب بزميله إسلام سليماني بمراوغة جسمانية جميلة. هداف المنتخب الوطني السابق عبد الحميد تصفاود استرجع ذكرياته وشبابه وشارك في التمارين مع اللاعبين. أما عن الحراس 3 رايس مبولحي لامين زماموش ومحمد سيدريك فشرعوا في التدريبات بمداعبة الكرة مع اللاعبين ليتحولوا بعدها للعمل بمفردهم وقاموا بتمارين خاصة بكرة التنس. ومن جهته محمد راوراوة رئيس الاتحاد الجزائري لكرة القدم حضر التدريبات ليطمئن على لاعبيه، وذلك ما يثبت أنه يسهر على توفير جميع شروط العمل والراحة للعناصر الوطنية. خاض المنتخب الجزائري نهار أمس حصتين تدريبيتين، واحدة صباحية عرفت غياب المهاجم المميز ياسين براهيمي وذلك بسبب الإرهاق، حيث لم يقدر مهاجم غرناطة عن مواكبة الريتم، ولكن اللاعب عاد وشارك بشكل عادي رفقة زملائه في الحصة التدريبية المسائية والتي عرفت مشاركة كل اللاعبين. الخضر تدربوا في الحصة المسائية بحضور حوالي 2000 مناصر برازيلي تنقلوا لمتابعة الخطوات الأولى لرفقاء سليماني في البرازيل، أين قادهم الفضول لحضور تدريبات ممثل العرب الوحيد واكتشاف مستوى لاعبيه.
من جهته مدرب الخضر وحيد حليلوزيتش حاول رفع رتم العمل قبل أسبوع فقط من موعد أول مواجهة لتشكيلته في المونديال أمام المنتخب البلجيكي. أجرى المنتخب الوطني مساء اليوم حصة تدريبية بملعب والتر ريبيرو بسوروكابا، حصة أجرت في أجواء رائعة بين اللاعبين وأجواء حماسية وسط الجمهور الذي حضر من كل أرجاء منطقة سوروكابا. من ملعب والتر ريبيرو، نجم الدين سيدي عثمان لقناة لم تكن الأجواء عادية في الحصة التدريبية الثانية التي أجراها المنتخب الوطني في البرازيل أمسية الاثنين، إذ أكد لنا مبعوث تلفزيون الهداف إلى البرازيل أن أشبال الناخب الوطني حليلوزيتش تفاجأوا بوجود حوالي 2000 مواطن برازيلي في مدرجات الملعب. حمل بعضهم الرايات الوطنية كما صنعوا أجواء استثنائية مستغلين فرصة تدريب التشكيلة الوطنية للتعبير عن سخطهم وغضبهم من السلطات البرازيلية جراء تنظيمها لكأس العالم. وقال أحد المتظاهرين ويدعى جين مارسيلو إن سكان سوروكابا لا يحملون أي مشاعر عداء لمنتخبنا الوطني، وأنهم استغلوا حصته التدريبية فقط لإبلاغ رسالاتهم إلى السلطات. وأضاف قائلا: نتظاهر اليوم احتجاجا على التأثيرات السلبية التي خلفها تنظيم كأس العالم في بلدنا، ولسنا هنا بسبب تواجد المنتخب الجزائري، بالعكس نحييهم ونرحب بهم وأهلا بهم في بلدنا البرازيل. نستغل الفرصة فقط للتعبير عن غضبنا بسبب ما نعانيه فقط. في حين رفع المتظاهرون لافتات متنوعة خلال تواجدهم في الملعب كتبوا فيها مختلف الشعارات تعبيرا عن غضبهم، من بينها: لا نحمل أي مشاعر عداء للمنتخب الجزائري، أنفقتم الملايير لتنظيم كأس العالم فماذا عن الصحة والتعليم، فيفا ارحل عنا. وبعيدا عن التظاهرات يواصل الخضر تحضيراتهم بجد للمباراة الأولى التي ستجمعهم مع المنتخب البلجيكي، والتي يعولون على الدخول فيها بقوة من أجل تحقيق الفوز لتمهيد طريق نحو دخول التاريخ بالتأهل إلى الدور الثاني في أكبر تظاهرة كروية عالمية. من جهتهم حضر أنصار المنتخب الوطني الحصة التدريبية وعبروا عن تفاؤلهم بالمرور إلى الدور الثمن النهائي. وقال أحدهم: إن شاء الله راح نكونوا اللاعبين راح يكونوا في حسن الحظ وراح يتأهلوا للدور الثاني، وإن شاء الله يا ربي يا ربي نكاليفي الدوزيام تور إن شاء الله، وإن شاء الله ربي معانا. 1 2 3 فيفا الجيري، 1 2 3 فيفا الجيري.